السلام عليكم الاخوان ديالي، كانت هذه هي النهاية ديال هذا الفيديو. الا كان الفيديو عجبكم ما تنساوناش بشي like، باللايكات ديالكم والتعاليق، واللي ما مشتركش ينزل ويشارك في القناة ويفعل زر الجرس باش يوصلوا كل جديد. وشكرا بزاف بزاف على الدعم ديالكم على الفيديوهات اللي فاتوا. الفيديو اللي كان اليوم على القرباله اللي نايضه في الاعلام الجزائري، في الاتحاد الكره الجزائرية، اللي قال لك على وشك الانسحاب، صافي غينسحبوا من هاد كاس افريقيا اللي غتنظم هنايا في المغرب، لا هما لا توانسة، بسبب فرض تأشيرة الفيزا لدخول الأراضي المغربية اللي بغى على الجمهور اللي بغى يدخل يتفرج، تفرضات عليهم الفيزا بالشروط وهما ما قابلينش دوك الشروط. وهذا هو. المهم الاخوان، الا كان عجبكم الفيديو ما تنساوناش كيف ما كنقولوا ديما بال like وتعليق، كنقراو جميع التعليقات ديالكم، لا الايجابية لا السلبية. المهم التعليقات الايجابية اللي كتخلينا نستمروا. وشكرا بزاف على الدعم ديالكم على الفيديوهات اللي فات، على هذا الفيديو الاخراني اللي فات، ونتمنى نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. خربق. طنبت الألم، طنبت الدواء مكاينش.